السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هيكون معايا فكرة جديدة. فكرتي هي طريقة عمل نجمة حلزونية بعدة ألوان لاستخدامها في فرع زينة شهر رمضان المبارك. أعاده الله عليكم وعلينا وعلى الأمة الإسلامية والعالم كله بالخير واليمن والبركات، لا فاقدين ولا مفقودين إن شاء الله، ويكون كله فرح وخير وسعد ورزق وكل حاجة حلوة بإذن الله. الفكرة بتاعتي النهاردة هي أول مرة طبعا تنزل على اليوتيوب، هي طريقة عمل نجمة الحلزونية. احنا شرحنا الشكل الحلزوني في أكتر من مربع باستخدام لونين أو 3 أو 4 أو أكثر. النهاردة هنشرحها بس على شكل نجمة، وممكن نستخدمها زي ما احنا قلنا في فرع زينة، وممكن كمان تزيني بيها الملابس، مش هيحصل أي حاجة طبعا. او احرف الشلان، يعني ممكن تستخدميها في حروف الشلان. هنستخدم فيها مجموعة الوان، وطبعا هتستخدمي بقايا الخيوط لان هي بتاخدش خيوط كتير. البنات اللي بيحبوا يعملوا مشروعات ويبيعوها، النهارده الفكرة بتاعتنا فكرة جميلة ومميزة وسهلة، وهتستخدمي فيها بقايا الخيوط، يعني مش هتحتاجي خيوط كتير. اتمنى ان الفكرة بتاعتي تنول اعجاب الجميع. ما تنسوش فضلا ليس امرا اذا عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، وكمان تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني دايما كل جديد. هنستخدم مجموعة من الالوان زي ما احنا شايفين من خيط صوف متوسط سمك، لكن تقدري تستخدمي كل انواع الخيوط المتاحة عندك مع حجم الابرة المناسب، لكن النهاردة عشان خيط صوف متوسط سمك بستخدم ابرة رقم 3.5 ملم. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. بنبتدي باللون الاخضر. ببتدي في البداية اعمل دائرة سحرية على ايدي، طيب على 2 من الاصابع او صباع واحد زي ما انت حابة. باجي بلف الخيط بتاعي بالشكل ده وارجع للخلف وارجع تاني للامام. بجيب الخيط عكس بعضه بشكل حرف الاكس، ارجع تاني للخلف والف ايدي بقى الناحية التانية. كون عندي هنا حلقتين، بنزل تحت الحلقة الاولى بالابرة وبكون فوق التانية، اسحبها من تحت الحلقة الاولى زي ما احنا شايفين. هلف ايدي، هخرج الخيط من على صباعيني واحدة واحدة، واتأكد ان طرفين الخيط داخلين داخل الدائرة السحرية بتاعتي. طرف الخيط الصغير بحافظ عليه لانه بيقفل لي الدائرة السحرية، طرف الخيط المتصل بالشلة برفعه على ايدي وابتدي اشتغل. قبل ما ابتدي اشتغل في الدائرة السحرية، لو حاولت اشتغل دلوقتي هتفك مني، طيب لازم نقفلها علشان خاطر ايه نقدر نشتغل فيها. بلف الخيط واخرج من الحلقة الموجودة عندي على الابرة بالشكل ده، بكون ارتفعت سلسلة. السلسلة دي بتقوم معايا بدورين. الدور الاول قفلت لي الدائرة السحرية، الدور التاني بتكون جزء من ارتفاع الغرزة الاولى، وغرزتنا هي غرزة الحشو، يعني مش محتاجة ارتفع بعدها حاجة تاني لان انا كده كده ارتفعتها. داخل الدائرة السحرية بتاعتي بدخل وبشتغل 10 غرزة حشو. طيب غرزة الحشو بشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل بقى الفراغ بتاعي داخل أو في منتصف أو سنتر الدائرة السحرية بتاعتي، ألف الخيط وأسحب وأخرج تاني. معايا حلقتين على الإبرة، بلف الخيط وأخرج منها كده. 1 2. طيب أنا مش عارفة أشتغل والدائرة كده واسعة، بشد الخيط بضيقها لغاية المقاس اللي أنا محتاجاه كده. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. طيب خلصنا ال10. طرف خيط البداية بشده، بقفل الدائرة السحرية بتاعتي بالشكل ده. هروح فوق اول غرزة اشتغلتها، بدخل تحت الضلعين. خلي معاكي دايما خيط البداية، اسحب الخيط بقى من تحتهم، من تحت الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة. طيب في المرحلة دي هنبتدي نشتغل فوق اول غرزة، هرتفع سلسلة وهشتغل غرزة حشو فوق اول فراغ عندي. طيب الفراغ رقم 2 هشتغل فيه غرزتين، هشتغل فيه غرزة نصف عمود وغرزة عمود بلفة بس في نفس الفراغ. طيب النصف عمود بتكون ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط لفة واحدة بقى وحلقتين. هدخل الفراغ رقم 2، اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج منهم هما 3. 1 2 3 غرزة عمود بلفة في نفس الفراغ. طيب بنشتغلها ازاي؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف الخيط بيكونوا حلقتين. هدخل فراغي هو اسحب الخيط واخرج. معايا على الابره 3 حلقات، المره دي هلف الخيط واخرج من حلقتين. 1 2 بتبقى 2 هلف الخيط واخرج منه. طيب انا كده اشتغلت باللون الاخضر، هسحب الحلقه بتاعتي كده، هرجع لها تاني بس مش دلوقتي. هجيب اللون الفوشيا، طبعا تركيبه الالوان يا بنات اللي انتوا حابينها بتشتغلوا بيها. ببتدي الف الخيط حلقه على الهواء، بدخل فيها الفها عقده بدايه، اسحب اللون الفوشيا. منين بقى يا بنات؟ هخرج منه دلوقتي. شايفين انا الغرزه الاخيره اللي اشتغلتها اهي، اللي كان فيها نصف عمود وعمود، هروح للي بعدها، هسحب بقى الحلقه دي من تحت. طيب وابتدي اشتغل غرزه حشو، يعني ارتفع سلسله وفي نفس الفراغ هشتغل غرزه الحشو بتاعتي، وبتكون اول واحده من اللون اللي هو الفوشيا ده.
الغرزة اللي بعدها بيكون غرزة نصف عمود، وفي نفس الفراغ غرزة عمود بلف. خلص اللون الفوشيا، بسحب اللون الاورنج، هاجي في المكان اللي هدخل فيه اهو، انا اخر دي غرزة اشتغلتها، بدخل في اللي بعدها بقفل عقدة بداية، بسحب الحلقة بلون جديد من تحت بالشكل ده، ارتفع سلسلة، وفي نفس الفراغ بشتغل غرزة حشو، وفي الفراغ اللي بعده بصوا بقى كل بقايا الخيوط او اللي طبعا الخيوط اللي بضيفها بخليها معايا في الظهر بالشكل ده. الغرزة اللي جاية بتكون نصف عمود، يعني بدخل في حرف الفي وبخلي معايا كمان اطراف الخيوط كلها اللي بخفيها. واحد نصف عمود، وتاني في نفس الفراغ عمود بلف. كده دخلنا 1 2 3. هسحب بقى اللون الاورنج. كل مرة بشتغل بكرر الخطوات مع كل الالوان. اللون البنفسج دي اخر غرزة اشتغلتها، بروح للي بعدها واسحب اللون الجديد، سلسلة، غرزة حشو في نفس الفراغ. الفراغ اللي هو طبعا اللي بعده الذي يليه بنشتغل نصف عمود وعمود بلف. كده باقيلي ايه؟ باقيلي غرزتين بس. بسحب اللون البنفسج كده، وفي اخر غرزتين عندي بسحب اللون الاحمر. ده الفراغ اللي المفروض هشتغل فيه اهو، وبشتغل اخر غرزتين او اخر 3 غرز، لكن فوق فراغين بس. سلسلة، حشو في نفس الفراغ. الغرزة الجاية والاخيرة بشتغل نصف عمود وعمود بلف. طيب كده خلاص. بصوا بقى اشتغلنا ايه؟ خلاص الالوان بتاعتنا كلها عندي 1 2 3 4 5، والخامس طبعا بيكون هو لون اللي هو خيط البداية. ارجع تاني للاخضر. هنا طبعا هيقابلني ايه تحت؟ هيقابلني حشو نصف عمود عمود. فوق الحشو بدخل اهي واشتغل عمود بلفة واحد. فوق النصف عمود هشتغل 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، واحد، تاني في نفس الفراغ 2. فوق العمود الاخير هشتغل عمود واحد واسحب الخيط لاني خلاص مفيش مكان اشتغل فيه. طيب هبتدي اسحب بقى اللون اللي هو الفوشيا لان هو اللي عليه الدور، وبكرر نفس اللي عملته. فوق غرزة الحشو بتاعتي اللي كانت تحت باللون الاورنج اهي، فوق حرف الفي ليها بشتغل عمود بلفة واحد، والغرزة بتاعت النصف عمود بشتغل فوقيها زي ما احنا شايفين 2 عمود بلفة، واحد، تاني في نفس الفراغ 2، والغرزة الأخيرة بشتغل فوقيها غرزة واحدة بس. أسحب الفوشيا واروح للون ايه اللي جاي؟ اللون الأورنج زي ما احنا شايفين. فوق غرزة الحشو بشتغل عمود واحد، فوق النصف عمود بشتغل 2 عمود، واحد، تاني في نفس الفراغ 2، فوق الغرزة الأخيرة عمود واحد. فاضل لي لونين هكملهم بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض.
رجعت لكم تاني زي ما احنا شايفين كده، وصلت خلاص للون الاحمر وخلاص خلصت، اشتغلت اخر عمود كنا اشتغلنا نفس الاعداد اللي اشتغلناها مع بعض. طيب بعد العمود دوت هبص الاقي نفسي اشتغل عمود بشكل طبيعي فوق الفراغ اللي جاي. طيب الفراغ اللي بعده هشتغل عمود بلفه بردك، بس هشتغله بطريقه تسمح لي ان انا اشتغل عمود على الطاير في المرحله اللي جايه. هلف الخيط، هدخل فراغي، هلف الخيط وهخرج معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج بقى ايه من حلقه واحده بس، وحرف الفي اللي طالع لي دوت هو هشتغل فيه الغرزه اللي جايه. ارجع هنا بقى معايا 3 حلقات تاني، هلف الخيط واخرج من حلقتين، ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين. طيب شايفين الحلقتين اللي طلعوا لي دول؟ هلف الخيط وهدخل فيهم هما من تحت كده، بنزل من تحت الحلقتين واشتغل كمان عمود بلفه، الف الخيط واخرج معايا 3 حلقات. هكرر اللي عملته في المرحله اللي فاتت، الف الخيط واخرج من حلقه واحده بس علشان اقدر اشتغل فيها الغرزه اللي جايه. كده معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. كده انا اشتغلت ايه؟ عمود 2، كمان عمود جاي بنفس الطريقه، بلف الخيط بدخل فين؟ بدخل تحت حرف الفي اللي طلع الحلقتين اللي طلعوا معايا من اللفه اللي لفيناها وخرجنا بيها، بس الف الخيط واخرج من تحت الحلقتين. معايا 3 حلقات، نركز يا بنات، هلف الخيط واخرج من حلقه واحده بس تطلع لي غرزه اشتغل عليها. بقالي بقى 3 حلقات، بلف الخيط واخرج من حلقتين، يبقى 2، هلف الخيط واخرج منهم. يبقى كده اشتغلنا في الغرزه دي، اشتغلت كده 1 2 3. هرجع بعد كده اشتغل 2 نصف عمود، هلف الخيط، هدخل تحت حرف الفي اللي بيطلع لي جديد اهو، في ضلعين امامي وخلفي، هسحب الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات بردك، هلف الخيط واخرج من حلقه، اتبقى لي 3، هلف الخيط واخرج منهم كلهم مع بعض. ارجع الف الخيط وادخل تحت حرف الفي جديد اهو اللي على الطاير، اسحب الخيط واخرج من تحته. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقه واحده بس، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من ال3. المرحله اللي جايه هبتدي اشتغل كام غرزه حشو واحده، هنزل من تحت الحلقتين، الف الخيط بتاعي واخرج. كده معايا حلقتين. المره دي بقى انا ايه؟ هشتغل بردك بنفس الطريقه، هرتفع اخرج من سلسله واحده بس وارجع اخرج من حلقتين زي ما احنا شايفين كده. خلاص قفلت معايا الجنب ده. طيب هرتفع سلسله والف في شغلي الناحيه التانية، مكان غرزه الحشو دي اهي الفراغ بتاعها، هنزل اشتغل من الناحيه التانية غرزه حشو. مكان غرزه النصف عمود هتكون نصف عمود اهي من نفس الفراغ، النصف عمود اللي بعدها نصف عمود زي ما احنا شايفين، غرزه عمود بلفه فوقيها غرزه عمود بلفه زيها، والغرزه اللي بعدها غرزه زيها. طيب الغرزه دي انا مش هشتغلها ايه بقى في الفراغ ده، هنزل في نفس المكان اللي انا كنت بادئه منه واشتغل الغرزه العمود بلفه الاخير زي ما احنا شايفين. طيب هنا هسيب الغرزه دي واروح للغرزه دي واقفل بغرزه منزلقه بالشكل ده اهو. كده اتكونت معايا جنب من جوانب النجمه بتاعتنا زي ما احنا شايفين. مكان غرزه الحشو لو مش حابين تعملوها بنفس الطريقه اللي هي على الطاير، هتشتغلي غرزه حشو على طول وبعد كده نرتفع سلسله. طيب في المرحله دي انا مش هقص الخيط دلوقتي في النهايه خالص، هرجع تاني اكرر. بدخل في اللون الاخضر كده، خلاص انا اللون الاحمر ايه انتهى معايا، مش باقي معايا بس غير ان انا ايه اعمل التنظيف بتاعي زي ما احنا شايفين. هكرر معاكم ورقه كمان، الفراغ اللي جاي عمود بلفه عادي، الفراغ اللي بعده عمود بلفه على الطاير. معايا 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقه، اتبقوا 3، هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2، هلف الخيط واخرج منهم. كمان عمود على الطاير، بدخل فين؟ بلف الخيط بدخل في الحلقتين بقى اللي طلعوا عندي اهم، الف الخيط واخرج من تحتهم. 3 حلقات بنلف الخيط ونخرج من حلقه واحده اهي، بيطلع لي حرف في زي ما احنا شايفين. اتبقى لي 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين. كمان عمود على الطاير، اتنين نصف عمود بنفس الطريقه. معايا 3 حلقات، الف الخيط واخرج من حلقه واسيب الحلقه دي والف الخيط واخرج من ال3 حلقات دول مع بعض. ارجع كمان نصف عمود على الطاير،
نخرج من حلقة واحدة وبعد كده نخرج من 3 حلقات. طيب احنا لو مش عايزين بقى نعملها على الطاير، بدخل بقى في الحلقتين اللي طلعولي واشغل غرزة الحشو الاخيرة بتاعتي بالشكل ده. ارجع ارتفع سلسلة، وداخل نفس الفراغ هشتغل غرزة حشو كمان تكون في الجهة ايه المقابلة. ارجع نصف عمود في الفراغ اللي بعده، نصف عمود في الفراغ اللي بعده، عمود بلفة، عمود بلفة، نفس الفراغ اللي كنا فيه عمود بلفة، نسيب الفراغ ده ونروح للفراغ ده، بدخل واسحب الخيط واخرج منه من الحلقة اللي عندي على الابرة بغرزة منزلقة زي ما احنا شايفين. بصوا بقى تبتدي تتكون معايا. هنا كنا عاملين الحشو نفسها بشكل طائر، كانت بتكون اكبر كده شويه، لكن لو حابينها زي ما احنا شايفين، انا بفضل بصراحه الطريقه دي ان انا ما بعملهاش على الطائر وبشتغل على طول في الفراغ اللي طلع لي الحشو بتاعتي. بكمل بقى بكل الالوان بتاعتي بنفس الطريقه الضلوع بتاعه النجمه بتاعتي، وبعد كده هرجع لكم نشوفها مع بعض. رجعت لكم تاني كده خلاص، قفلت بغرزة منزلقة في اخر لون عندي واكتملت النجمة بتاعتي، مش باقي بس غير تنظيف الشغل. طيب عشان بقى نعلقها على او ندخلها في فرع، اما انك بنفس اللون اللي انت بتشتغليه اي واحد منهم ترتفعي بقى مجموعة السلاسل بتاعتك 1 2 3 4 5 6 على حسب بقى عدد السلاسل اللي انت حباها. بنشبك لما بنيجي نشبك طبعا النجوم بتاعتنا في الفرع، واحدة بتكون طويلة واحدة بتكون قصيرة، يعني واحدة مثلا نقول 10 سلسلة او 15 سلسلة وواحدة 5 سلسلة، بحيث ان يكون في ايه يعني شكل كده مختلف ما بين النجوم، ما يكونوش كلهم في مستوى واحد، لا بيكون واحدة تحت وواحدة فوق وهكذا. طيب بعد ما بنرتفع عدد السلاسل اللي احنا حابينه، برتفع سلسلة زيادة وبعد كده بمشي بسيبها وبمشي على كل الغرز اللي تقابلني بغرزة منزلقة بالشكل ده. لغايه ما بوصل لاول غرزه، وبعد كده بقفل بمنزلقه في نفس الفراغ اللي انا كنت ايه ارتفعت منه بالشكل ده. بكون طبعا عملت ايه العليقه بتاعتي اللي هشبك فيها الفرع بتاعي من فوق. الفرع بتاعي بيكون سهل جدا وبسيط. طيب بعد كده بشد بقى الخيوط بتاعتي، باجي للخيط طبعا اي واحد منهم عشان نشوف هنقفله مع بعض ازاي. بسيب مسافه كافيه من الخيط، ببتدي اسحب الخيط بتاعي من على الحلقة اللي على الإبرة بالشكل ده. من ظهر الشغل بتاعي ببتدي بقى ايه اجي بإبرة التنظيف او بإبرة الكروشيه عادي زي ما احنا حابين. ابتدي اسحب الخيط ده من تحت الحلقات بتاعتي او الغرز بتاعتي زي ما احنا شايفين. بفضل ادخل تحت الغرز، وبإبرة التنظيف هو نفس النظام، بكون لضمها بلضمها بقى في إبرة تكون فتحتها واسعة، وبسحبها من تحت الشغل بتاعي بالشكل دوت، وافضل اسحبها من تحت الحلقات بتاعتي لغاية ما اوصل لمكان يكون امن ان هي ما تتفكش مني. بس طبعا انا بقول لكم ان الافضل انكم تستخدموا ابرة التنظيف، بتكون امتن بصراحة وما بتفكش تاني خالص. ونروح مخيطينها تحت الشغل كده بطريقة الخيط والابرة بشكل طبيعي جدا بالشكل ده اهو، لغاية ما اتأكد طبعا ان انا سحبتها مسافة كافية. وبعد كده في النهاية ببتدي ايه اقص، بنضف كل جوانب. بصوا كده خلاص بالشكل دوت، من هنا نظيفة، وبرضك من الظهر الخلف بتاعي بيكون نظيف زي ما احنا شايفين في النهاية خالص. طيب يا رندا بنعمل بقى الفرع بتاعنا ازاي عشان نزين بيه النجمة بتاعتنا او نركب فيه النجمة بتاعتنا؟ بيكون سطر كامل مجموعة سلاسل بطول الفرع اللي انت حباه، وبعد كده بتشتغلي فيه فوقيه سطر من غرزة الحشو او سطر بغرزة النصف عمود او سطر بغرزة العمود بلفة. هو سطر واحد بس بنشتغله، وبعد كده بنبتدي نخيط فيه النجوم بتاعتنا زي ما احنا حابين. دي كانت فكرة الفيديو بتاعي النهاردة، نجمة حلزونية بعدة الوان نزين بيها بيوتنا في شهر رمضان المبارك. يا رب يعودوا علينا وعليكم وعلى العالم كله بالخير واليمن والبركات وعلى الأمة الإسلامية أجمعين. أتمنى طبعا الفيديو بتاعي النهاردة يكون سهل وبسيط وينول إعجابكم. ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.